اجيو دوزوا معايا نهار كنسجل فيه في الصباح في الراديو وفي العشية في التلفازه، بحال قلتي الاذاعة والتلفازه، الصوت والصوره. عالاه ملي فقت وفطرت، جمعت اللوازم غير مدرسيه، قديت الشعكاكه وذهبت في حال سبيلي. وما توفيقي الا بالله. شديت train لكازا وكان خاصني ندير شوية د المراجعة قبل من البرنامج. راكم عارفين خوكم retard ولكن سريع التعلم، باش جاي باش طاير. مع حطيت رجلي في كازا كان خاصني نمشي ناخذ شي cadeau، حيت واحد الاستاذة عزيزه عندي في ميد راديو كان عندها عيد ميلاد. وتبارك الله عليها، ربي يحضيها، تبارك الله. نرجعوا، كندير جلسه ديال النقاهه، كنزيد نفكر شوية في الموضوع قبل ما نبداو. كندخلوا الاستوديو وينطلق العداد. مع سالة الحلقة بدا عداد اخر، اجري مباشرة للمقر ديال الدوزيم. ونعاود ناكد لكم مرة اخرى باللي راه في الدوزيم كيتفرجوا في الدوزيم. مع دخلنا وراه ضربنا طليله على البلاصة ديال التصوير، البلاصة ديال داكشي التقني، ومن بعد دخلنا البلاطو عند هاد الزوينين وحتى غيتا اللي عمرات لي stockage بالتصاوره. راه دايزين دابا غندوزو في التلفاز. بهاء كيدير ريح يا بهاء واجد. المهم دازت حلقة واعرة.